Voilà mes amis, me voilà encore revenu pour terminer ce que j'avais commencé. D'abord je m'excuse pour la vidéo, pour la dernière vidéo, elle était un peu floue. اسمحوا لي بزاف لا فيديو الاخيره ما كانتش هي هذيك، كانت شي شويه فلو، لكن ماشي مشكل باعتبار ان الاهم في هذيك لا فيديو بالضبط ماشي هو اللي مكتوب، وانما داكشي اللي كنت كنقول باش نوجهكم بالضبط كيفاش تعاملوا مع ورقه الامتحان وكيفاش تصوبوا الامتحان ديالكم ديال اللغه الفرنسيه بشكل ذكي. دائما كنسطر على الكلمه ديال بشكل ذكي. بين قوسين كنشكر جميع التلاميذ باك واحد باك ليبر على لي كومونتير ديالكم، شكرا جزيلا. الحمد لله اللهم لك الحمد، كو دو بو كومونتير. مرة كيجيني شي كومونتير فوسط 1%، سي با غراف، ما كاين حتى شي مشكل وكنجاوب واخا هكاك. Bon, merci beaucoup. Alors, pour ne pas perdre le temps, je vais continuer. كما قلت لكم كيتحط قدامكم ان تكست، ما كيهمنيش اش من غومو اش من اطار مرجعي كما قلت لكم. الواقع دخلت لا كلاس هذا التكست بلا ما نعاود نشرح لكم داكشي اللي قلت في لا فيديو اللي داز. رجعوا لها ندير لكم بقاو تكملوا لا فيديو باش تصنتوا مزيان على دوك المعلومات، راه هما كلشي. كمل اصاحبي لا فيديو، اش غتخسر؟ سمع دير لك خير باش تفهم. راه مازال قلت لكم ما تعاودوش تطرحوا لي الاسئله في الواتساب اللي كنكون جاوبت عليها في لا فيديو، مازال كنتلقى نفس الاسئله. كمل لا فيديو ما غتسولنيش وغادي تفهم. دونك سالينا قرينا لو تكست، انا غادي نعاود نقرا اون فوا. فوالا جو في لو ريليغ دابور وعاد نكمل معكم. بون هذا اكزومبل دان تكست. لو لوندومان نقرا غير بشويه عليا، نقراه، خديت ورقه نقراه لا بروميير ليكتور وعيني على الكلمات. قريتو ما فهمت والو، احنا غنشوفو. Le lendemain, en se promenant, il rencontra un gueux tout couvert de pustules, les yeux morts, le bout du nez rongé, la bouche de travers, les dents noires, et parlant de la gorge, tourmenté d'une toux violente et crachant une dent à chaque effort. Candide, plus ému, encore de compassion qu'en d'horreur, donna à cet épouvantable gueux les 2 florins qu'il avait reçus de son honnête anabaptiste Jacques. Le fantôme le regarda fixement, versa les larmes et sauta à son cou. Candide, effrayé, recule. Hélas, dit le misérable à l'autre misérable, ne reconnaissez-vous plus votre cher Pangloss? Qu'entends-je? Vous, mon cher maître, vous dans cet état horrible, quel malheur vous est-il donc arrivé? Pourquoi n'êtes-vous plus dans le plus beau des châteaux? Qu'est devenue mademoiselle Cunégonde, la perle des filles, le chef-d'œuvre de la nature? J'en peux plus, dit Pangloss. Aussitôt, Candide le mena dans l'étable de l'anabaptiste, où il lui fit manger un peu de pain. Et quand Pangloss fut refait, eh bien, lui dit-il, Cunégonde, elle est morte, reprit l'autre. Candide s'évanouit à ce mot. Son ami rappela ses sens avec un peu de mauvais vinaigre qui se trouva par hasard dans l'étable. Candide rouvre les yeux. Cunégonde est morte. Ah, meilleur des immondes, où êtes-vous? Mais de quelle maladie est-elle morte? Ne serait-ce point de m'avoir vu chasser du beau château de M. son père à grands coups de pied? Non, dit Pangloss. هذا التكست قريتيه ما فهمتي والو.
مزيان حطو دوز كي قلت لك لا بروميير كيسيون سير السؤال الاول معروف كومبليتي لو طابلو عطيتو لكم في لا فيديو كتعمر لو طابلو غتاخد لي مومون ثلاثة ماشي شغلنا يزولو هذا ولا ما يزولوش هذا ساهلين غتحفظ دار لكم لو تيتر l'auteur السمية ديال الرومان لو تيتر لو جونغ لو سيكل دات داباريسيون تيرميني هذاك هو لو طابلو ولكن انا نرجع على هذه النقطة واخا هضرت فيها في الفيديو الثانية بارد لكم بعيد ما نهضر واش عباد الله كتجي كتكتب ليه مثلا أنتيغون كتجي كتكتبها هكا هذه هي أنتيغون انت خارج فرحان راك جاوبتي ولكن بالنسبة للأستاذ المصحح ما كاينش اللي كيعصبو قد انك كتكتب كلمة يخلطها بحال هادي كيقول هذا مثلا رومو ما شافوش كاع ما عمرو شافو ما عمرو قرا ما عمرو شاف كلمة أنتيغون مكتوبة لأن داير ليه مينيسكيل ضروري الصحة هو يدير هكا يدير ماجيسكيل ها الستيرو أحمر وأنا كنقول لكم بعدو من الستيرو الأحمر ما يعمر لكمش الورقة كل ما كان الستيرو أحمر في الورقة كل ما النقاط كينقصو إوا علاش أخويا نكتب صغيرة كان اللي كيكتب فولتير هكا سي با فولتير صافي عاقبك بأنك ما قريتهاش غيصح لك غيدير لك اسيدي راه ما سميتوش فولتير راه سميتو فولتير غيصحى غيدير لك ها ستيرو أحمر إلى آخره إلى آخره إلى آخره كيما مكتوبة خاصة داكشي اللي كنقلو من الرومو نقلوه صحاح ردوا البال لأن الستيرو أحمر غيوسخ ليكم الورقة ما غنعاودهاش بون دازت لا بروميير كيسيون لقيتها في الجيب في دقيقة دوزيام كيسيون قلت لكم بعدو منا خليوها معلقة تا التالي فيها سيتيي لو باساج دونك النقيطة الأولى هي عندي الثانية الله يعاون خليها من بعد فيها سيتيي سو باساج اون ريبوندون اي كيسيون سويفونت خليها دوز هي فين وقفنا دوز لا تخوازيام كيسيون اش كتقول في هذا المثل اللي عندي مثلا شنو كتقول لا تخوازيام كيسيون ها هي نكتبها لكم تخوازيام كيسيون لأن من هنا لقدام لو تكست صافي فيها بوتيتا مقسمة على جوج هذه نص نقط نص نقط أو بي نص نقط كان لو بيرسوناج كان لو بيرسوناج décrit au début de ce texte. Point d'interrogation. Quel est le personnage décrit au début de ce texte? السؤال ما فهمتش السؤال يا مشكلة هادي ما كاين مشكل نحاول بداك بشوية عليك Quel est le personnage? Quel est شكون هو؟ شكون لو بيرسوناج كيسقسيك على شي بيرسوناج وكيقول لك هنا سو تكست هنا مالو ديكري او ديبي دو ما فهمتيش شنو هي ديكري ما فهمتيش شنو هي او ديبي هي شكون هي الشخصية اللي وصفناها في الأول ديال التكست اللي موصوفة هنا ما فهمتيش انت شنو هي ديكري ما فهمتيش شنو هي ديبي رجع اخويا للتكست غتلقى جوج سميات كاينين في التكست كاملين غتلقى كونديد كيما قلت لكم في لا كيسيون الأولى غير تلقى كونديد كتعرفو شنو الغومون جاوب على الطابلو
ايوا بغا يهضر ماشي على كوندي، شي شخصيه اخرى راه كاينه. عاوتاني غنعاود غير في عليا. لو لوندومان وتبع بيديها ما فيها ماشي حشومه. Le lendemain, en se promenant, il rencontra un gueux tout couvert de... شنو تلاقى un gueux شكون نقول ما نعرف. Les yeux à bord, le bout du nez, le nez كنشوف هنا le nez, la bouche, les dents, السنان الفم كدا لا غورج الحلق ماشي هادشي هذا. Candide, ماشي على Candide كنهضرو. Plus ému encore de compassion que d'horreur donna à cet épouvantable gueule les deux florins qu'il avait reçus de son honnête anabaptiste Jacques. Anabaptiste Jacques. L'enfant le regarda fixement, versa des larmes et sauta à son cou. Candide, mazal كنهضرو على Candide. Effrayé, recule, hélas, dit le misérable à notre misérable, ne reconnaissez-vous plus votre cher Pangloss. Pangloss. وخصكم تعرفوا في الروايه ديال كاندي راه هذاك هو لو ماتر ديالو لو فيلوزوف بانغلوس. ها هو بانغلوس. بانغلوس. Quel est le personnage décrit au début de ce texte؟ راه هو كيوصف هنا كيوصف فولتير كيوصف لنا هاد الشخص هذا اللي تلاقاه كوندي. ها هي بانغلوس. شوف الجواب كي داير. ما تكتب حتى حاجه. لا ريبونس شنو هي؟ سي سامبل، سي تري سامبل. لا ريبونس بانغلوس. كلمه واحده. ما تكتبش لو بيرسوناج ديكري او ديبي دو سو اتسيتيرا. بلاش راه مقبوله عندك نص نقطه غتاخد نص نقطه. كلمه واحده كتب له غير بانغلوس. 0.5 بدون نقاش. ما تكتبش اسيدي داك. داكور. ساهله. كدوز بي. بي. شنو كيقولنا بي؟ relever. Relever. Aïe. Relever. Deux indices. ودائما تلقاو هاد relever relever. Relever ياخذ من التكست. خذ لي من التكست. اش غناخذ؟ دو جوج ديالاش انديس. دوز انديس. اللي يقولك انديس كيعني جوج كلمات او جوج الجمل. يقولك انديس دو مو deux expressions. اللي بغا يقول جوج ديال لي زانديس مالهم مؤشرات زعما كي انديك خذ لي جوج ديال المؤشرات. شنو هي جوج المؤشرات؟ هي جوج كلمات ولا جوج ديال العبارات. كي انديك relever deux indices. كي انديك ولا كي montre qu'il est décrit de façon dévalorisante. De façon dévalorisante. هاد بي شوف relever. لا بدا غتلقاو relever كتستخرج من النص. دو زانديس. شنو هما لي زانديس؟ مؤشرات. اش كيقصد؟ جوج كلمات ولا جوج عبارات. كي عندك اللي كيبينو كيلي هاد بي كتكون مرتبطه بهاد كتكملها. كيلي ديكري. هاد راحتي لو بيرسوناج ديكري. كيلي ديكري دو فاسون بطريقه ديفالوريزونت. عقلوا على هادي مزيان. كاينه فالوريزونت dévalorisante. Valorisante. Dévalorisante. Dévalorisante. جاية من لا فالور القيمة. فالوريزونت كيكونوا دي زادجيكتيف في الغالب دي زادجيكتيف. شي حاجة فالوريزونت ذات قيمة زوينة. العكس ديالها هادي راه العكس ديال هادي. ديفالوريزونت خايبه ما زويناش ما عندهاش قيمه. كيكونوا دي زادجيكتيف. عقلوا عليها. الا طلبوا لكم شي حاجه فالوريزونت كيكون ادجيكتيف زوين صفه زوينه.
قال لكم ديفالوريزونت صفة ادجكتيف خايب. احنا غنفهمو فالوريزونت ديفالوريزونت. قال دخل في خصني نطلب ناخد جوج كلمات ولا جوج عبارات اللي فيها الوصف ديفالوريزون خايب. هذيك لا بيرسون اللي هو باغلوس هو غيعطيه اوصاف ما زويناش. كاين حتى لهنا غنجي لهنا. Le lendemain, en se promenant, elle rencontra un gueux. شنو un gueux؟ هو إنسان متسخ مبهدل. ما فهمتهاش، ما ناخدهاش أسيدي، نزيد نقلب. Tout couvert de pustules، عامر بالكراد. موسخ عامر بالكراد. ما فهمتهاش. Les yeux morts، ها هو بدا كيوصف. Les yeux معرفتش العينين. ياخد هذا سيدي، ما تاخدش ان كو صحيحة كوفير دو بوستيل ما فهمتيها ما تاخدها لي زيو مور. ها هي لي زيو مور ميتين العينين ميتين يعني مدبالين. غناخد لي زيو مور. هاي ها وحدة هاي لو بو دو ني رونجي معرفتش لو ني يعني راه كيعيب لو نيفو. خذها لو بو دو ني. هاي لو بو دو ني بعد غير رونجي. عرفت لي زيو راه كيعيبو وعرفت لو ني كيعيب لو نيفو. ها جوج خديتهم ديال العبارات. ها 0.5 وهذه هي القطة ديالي في الشيء. باش كنقول لكم خدموا بذكاء واخا ما قاريش الروما. تقول ما قاريش الروما ما فاهمش الروما ما عرفش شنو كيقولوا لي هنا ما عرفش راه كيسب ولا اش غادي دوز الامتحان اخويا. يا نهضروا الهضره ديال المعقول حيت راه جاني واحد كيجوني دي كومونتير من عند من ماشي من التلاميذ ما عادش بين قوسين شي اساتذه بين قوسين كيقول لك استاذ ماشي هكا راه تخصهم يكونوا عارفين الفرونسي. وفين اخويا ما قريتيش الفرونسي قريتيه الفرونسي ما غيوصلش لهذا المستوى وما غنضطرش انا ندير الطريقه هذه. حنا بغينا نصوميو عباد الله ينجحوا في الامتحان يجيبوا البكالوريا اللي معقداو. اما نورمالمون قري اخويا الفرونسي بصح وهي ان شاء الله ملي غتساليو الامتحانات في هذا الصيف راني غادي نستمر في هذه القناه. ماشي غندير هذا الشيء هذا ولا لي هما غندير الفرونسي على مخها من الاول. مرحبا بكم في القناه ديالي ملي تساليو الامتحانات غنبدا من الاول من لا فراز من لا كونجيغاسيون من لا غرامير الفرونسي على مخها ولا برونونسياسيون. ماشي غير اجي يهضروا فرونسي راه لا اله الا الله. راه كاين دي بروف ماشي فرنساويه هذيك في لوغال il faut parler français ولا نخليوها ترونكيل. الوغ بين قوسين هذه لا كيسيون 3 ساهله. كليما باغلوس نصمك لي سيغون لو بو دو ني رونجي نصمك. هاد القطه ديالي الله يعاون 3. Alors, question numéro 4. Je passe à la question numéro 4. Ashkatkoul. Quel sentiment عاوتاني فيها A et B نصنق Quel sentiment alors, quel sentiment Candide a-t-il éprouvé à la vue de cet homme, à la vue de cet homme. À la vue de cet homme.
نفس الشيء. كان سونتيمون، أول حاجة غنمشينا سونتيمون، ما تقوليش ما عارف سونتيمون، العام كامل كتهضر على سونتيمون، الإحساس أو العاطفة. شنو هو الإحساس؟ كيسقسيني على شي حاجة الإحساس ديال من؟ كان ديال كوندي، اش من إحساس شعر به كوندي داير، إحساس بكوندي فاش a-t-il éprouvé les شعر به à la vue voir de cet homme. ديما كيهضروا على داك البانكروس، الأسئلة مترابطة بالعقل. فاش تلاقى شنو هو الإحساس اللي كان عنده؟ انت كنرجع لنا التكست غير في الأول. فاش كنلقاو كونديد مالو بلوز ému encore ému. ها وحدة كاين سونتيمون، يا خصنا نقولو ايموسيون، خصنا نردوها نو، ما عرفتيش تقلبها ايموسيون ما تخابرش، غير كتبلو ému. وتصور معايا هاد الكلمة هادي صحاح، كاين نص نقد غيعطيك نص نقد ديال الكلمة بدون نقاش. بغيتي تزيد ému encore de compassion que d'horreur كاملة. إلا بغيتي تاخد الجملة كلها بليزيمي encore de compassion que d'horreur، خد الجملة كلها صحيحة. خديتي ému بوحدة صحيحة. Donnant à cette épouvantable guerre de Florin qu'il avait reçu de son honnête à la petite Jacques, l'enfant le regarda fixement, versa des larmes et sauta à son cou, Candide effrayé. Candide, نتخسرك على sentiment de Candide. Candide ému هيا ما شتيهاش. Candide effrayé، عطيه effrayé، ما عطيتيش هادي عطيه effrayé. حطيتيهم جوج صحاح، حطيتي وحده صحيحه، حطيتي في الجمله صحيحه. نص نقد، ما تضيعش الوقت، دوز للبيت مباشرة باش نشوفو. ربما نكملو الانقطاع ما يبقاش عندنا غير النص. اش كتقول بيت؟ Pourquoi Candide a-t-il reculé effrayé؟ شوف مزيان باش كنقول لكم خدموا الذكاء. شوف باش شنو فيها. Pourquoi Candide a-t-il reculé, effrayé? A-t-il reculé, effrayé, malgré l'attitude rassurante de l'homme? لاحظوا معايا النقطة ديال 3 صدقة والنقطة 4 راه صدقة. علاش؟ هانت Pourquoi Candide a-t-il reculé, effrayé؟ ما إلا كنتي ذكي شنو عطيتك هنا؟ عطيتك effrayé، ها هو جابها لك هنا. حيت بي دائما كتكمل، قلنا بي كتكمل الله أكبر. هذا الأذان. سأستمر، نسالي الفيديو عاد نمشي نصلي الله يقبل. هانت Pourquoi Candide a-t-il reculé, effrayé؟ إلا ما عقلتيش بها هنا هيا في به هو جايبها لك. هيا effrayé، شتيها ولا مزيان؟ حيت هنا قالك كيفاش كان الشعور ديالو effrayé، ما عقلتيش بها، جا قالك علاش كان effrayé. إذا هو عطاك الجواب ديال هنا. شوية العقل قلت لكم، هادشي اللي كنقصد لكم بالذكاء. effrayé. دابا قالك بوركوا علاش كونديد رجع اللور مخلوع من داك السلوك واخا مطمئن ديال داك الراجل ديال بانكروس، علاش رجع مخلوع؟ شنو غنجاوبو في هادي بوركوا؟
علاش رجعت هنا الجواب. بوركوا باش كنجاوب على بوركوا باسكو ولا كار. بوركوا الجواب غيكون باسكو بعدا نفكر بان بوركوا كتعطي باسكو جاتني طويله هاد باسكو هاهي نديرو كار. هاي كار 3 الحروف. هاي كار في نظركم لقاه موسخ كيخلع لي زيو كدا لونيها كيفاش لا كورش كدا الى اخره وهو افخيي تخلع. علاش في نظركم؟ ما يعرفوش يضرب بانكلوس راه صاحبو باسكار il ne l'a pas reconnu. يا سيدي عبر عليها انت بالطريقه اللي بغيتي، واخا تغلطلو هنا في لاغرامير اتسيتيرا وكان الجواب صحيح غيعطيك نص نقطه. ما عرفتيش تجاوب عليه الله يعاون هاد المصيص. شنو بقالنا فيه الشك؟ مازال عندنا نقطه معلقه ديال جوج، وهاد جوج هانس جاب الله جاوبتي تخي بيان. غي جاوب واخا تكون غلط في لاغرامير غادي يعطيك نص النقطه ديالك، يعطيك 4. ما كاينش حنا معلقينا، حنا ما بغيتش نجيبو 10 على 10، حنا غنجيبو شحال غنجيبو. الوغ ها ا ها بي ديال 4. داكور جو كونتيني. Question numéro 5. La question numéro 5 طويلة ما غنكتبهاش كاملة لأن الغرض ديالي غير تفهموا الطريقة، ماشي الغرض ديالي هي هاد الأجوبة ولا شي حاجة. ما عارفينش في التكست فين غيتحط، هذا غير مثال كيفاش تعاملوا. La question 5 كتقول les phrases interrogatives et exclamatives de Candide au cours de son échange avec Pangloss expriment. غنشرح لكم les phrases interrogatives. ما تقوليش ما عارفين شنو هي les phrases interrogatives. Une phrase interrogative, une phrase exclamative, une phrase déclarative كتسالي بالنقطة، une phrase impérative. 4 ديال الحوايج كاينين. une phrase interrogative اللي كنطرح السؤال، impérative اللي كان من بعد نقدر ندير لكم دروس في هاد القضية هادي إلا بقى لنا الوقت. قال لك أسيدي عندنا هنا وفعلا كاينين، راه كتلقاو دي بوان دانتيروغاسيون هنايا في لو تكست و دي بوان اكسكلاماتيف، كاين تعجب وكاين اسئله. قال لك هذيك الجمل اللي تسمى انتروغاتيف و اكسكلاماتيف علاش اللي كانت ما بين كونديد و بانكلوس علاش كتعبر؟ وشوف كيفاش كيقول لك عاوتاني الدكا كيدير لك هنا والله العظيم الا كيسهلوا معاكم غير لا حول هاد كيقول لك لا كيوريوزيتي et la joie. B. L'incompréhension et la surprise. C. L'indifférence et la colère. كي غندير نتعامل مع هاد لا كيسيون هادو؟ قال لك اسيدي دوك الجمل اللي تما انتروغاتيف اكسكلاماتيف ما بين بانكلوس و كونديد علاش كيعبروا؟ واش كتختار وحده منهم؟ واش لا كيوريوزيتي اي لا جوا، واش لا كومبريونسيون اي لا سوربريز، واش لا ديفيرونس اي لا كولار؟ كيقول لك اختار الجواب صحيح ونقلو على الورقه، ما تكتبلوش غير ا ولا بي ولا كتبها، كتب ا كتبها او بي وكتبها. ويا انت شوف باش كيسهل لا كيوريوزيتي اي لا جوا
واش داك الاسئله داك الحوار كيعبر على كيريوزيتي اي لاجور. استاذ شنو هي ما عرفت شنو هي لا كيريوزيتي، هو عطاك لاجور ما عرفتي لا كيريوزيتي لاجور، الا ما عرفتيش هادي غتعرف هادي. لا كيريوزيتي هي حب الاستطلاع، لا جوا هي الفرح اللي تلاقاو بجوج واش كان بيناتهم حب الاستطلاع والفرح واخا. لا كومبريونسيون اي لا سيربريز. لا كومبريونسيون هي عدم الفهم شي حاجه ما مفهوماش، ولا سيربريز والمفاجاه. لانديفيرونس اي لا كولير، عدم لانديفيرونس عدم الاهتمام، اي لا كولير هو الغضب. مزيان. إلا تاكلت عليك والله تاكلنا والو كاع هنا. إلا ما عرفتش لا كيريوزيتي غادي نعرف لا جوا، ما عرفتش لا كومبريونسيون غنعرف لا سيربريز. شكون فيكم ما كيعرفش لا سيربريز؟ لا سيربريز هي المفاجأة. وفعلا واش تفاجئ به ولا ما تفاجئش به؟ فين كيمشي دماغي من الأول. مازال عندي الشك. لانديفيرونس لا كولير، إلا ما عرفتش لانديفيرونس غنعرف لا كولير. وحده فيهم لا كولير هي الغضب. ما كان شي غضبان من اللي شافو، إذا هادي لا. واش فرح من اللي شافو؟ ممكن يبقى عندي الشك ما بين و بي، ولكن هو ما عقلوش. تقدر تقولوا لي وانا ما عقلتش في الوقت داك بان عقلو ولا ما عقلوش. الاسئله اللي سبقات راه فيها افخيي، انا خايف. اذا كاينه لاجوا راه مفاجاه غنمشي ديريكتومون لهنا يخدموا العقل. غادي تجيبوا هذه، ولكن ملي غنقول غنكتب باي هذا هو الجواب، ما نكتبش باي وحده ونقول هذه. كيقول لك نقلها في الورقه، كيقولوها في السؤال يغوكوبي لا بون ريبونس. غوكوبي ماشي غوكوبي بي، كان كيدير بي وكيدوز. غوكوبي لا بون ريبونس. رد البال، إلا درتي بي ما غيعطيكش 0.5، يعطيك 0.25 والربيع راه زايد فينا ويعطيك 0.5. هادي لا كيستيون 5. et je vais arrêter encore la vidéo. للأسف أنني غادي نحاول نحبس هنا. et merci.